Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la deuxième partie de notre cours d'électrostatique. Dans cette partie, on va voir le potentiel électrostatique dans le cas d'une charge ponctuelle, dans le cas de plusieurs charges ponctuelles ou dans le cas d'une répartition de charge continue qui met la répartition linéaire, surfacique et volumique la partie précédente. Après, on va voir un type d'idée d'application et donc on commence. إذا dans le cas des charges ponctuelles عندي هنا واحد الرسم توضيحي. عندي هنا واحد لا شارج بونكتيل في واحد لو بوين اللي غادي نسميه او. هاد لا شارج بونكتيل هي بي. هذا سي ان فيكتور انيتير. هاد لا شارج بونكتيل كتكري في لو بوين ام واحد لو شون الكتروستاتيك سميتو ام. بغينا نشوفو في واحد ديبلاسمون اليمونتير في واحد الانتقال من ام حتى لام بريم اش غادي يكون تأثير على هذا الشون الكتروستاتيك خلال واحد الانتقال اليمونتير من ام حتى لام بريم. اذا هذاك الانتقال اليمونتير نسموه ديري سي. دونك اش غادي يساوي لنا تو سامبلومون غيساوي لنا بحال الشكل ديال لو طرافاي ديال فورس لا فورس فوا لو فيكتور ديبلاسمون او فواياج فوا ام بريم. دونك هاد ام بريم تو سامبلومون تيل كو باش نوضحو ان تيل كو ام بريم راه هي دي لو ام. باش نوضحو هاد القضيه ما معنى ان لو فيكتور ام بريم هو دي لو ام tout simplement normalement بين قوسين هادشي ديال دي صغار يعني نورمالمون الا خديت ام بريم نقصت منها او ام فهي تو سامبلومون او ام بريم هادي اش غتولي زائد اش ام او. دونك فهي كتساوي ام او بليس اش بليس او ام بريم اللي غتعطيني بلا ريلاسيون ديال شارل ام بريم. اذا كيكون واضح هنايا بان لا فارياسيون ديال لو فيكتور ديبلاسمون هنايا هو دي لو ام. ولكن الذي يهمني اكثر هنايا ان هاد دي لو ام لان لو فيكتور او ام دابا لو فيكتور او ام طالما لا نورم ديال هنايا هي ار وهذا فيكتور انيتير فمن الممكن نكتبو او ام سو لا فورم ار فواياج فوا اي. واش ولا لا نقدروا نكتبوا ام سو لا فورم ار فوا اي بمعنى ان هاد ام بريم هي دي لو ام وهي في نفس الوقت دي لو ار فوا اي. اذا الا درت لا ديريفي ديال هادي سو لا فورم دو اف فوا جي بريم اللي كتعطيني اف بريم فوا جي زائد اف فوا جي بريم غنلقاو هنا نلقاو دي دو ار فواياج فوا اي بليس ار فوا دي دو اي. واضح؟ دونك هاد ام بريم كتساوي هاد الخير هذا. غنرجعو لهاد لا ريلاسيون هادي لا ديبلاسمون اليمونتير اللي عندي هنايا كيساوي او شنو هي العلاقه ديال او اللي شفنا قبل 1 سيغ اش 4 بي ايبسيلون 0 ك سيغ ار كاري فوا هاد لو فيكتور انيتير. مفهوم؟ و ام بريم عندي هي هادي ام بريم هي دي لي ار فوا اي بليس اش ار فوا دي لي. ملي غادي ندير عمليه نشر تو سامبلومون اي فوا اي كتساوي اش اي فوا اي كتساوي واحد. غنشرح السبب لان اي سي ان فيكتور انيتير اي سي ان فيكتور انيتير. انا ملي كندير لك لو برودوي سكالير اي فواياج فوا اي اش كتقول لي العلاقه لا نورم ديال اي فوا لا نورم ديال لوتر فيكتور اللي هو اي فوا كوسينيس الزاويه اللي كاينه بيناتهم. قاعده في الفيزيك انه دو فيكتور عندهم لا ميم ديريكسيون اي لو ميم سونس الزاويه اللي بيناتهم كتساوي زيرو. يعني الا عندي واحد الفيكتور داير هكا سميتو اي وواحد الفيكتور اخر داير هكا سميتو في الزاويه لونغ اونتر دو سي فيكتور ايتيغال زيرو. دونك هنا كاين كوسينيس زيرو وكلشي كيعرف ان كوسينيس زيرو هو واحد. اذا اي لا نورم ديال اي هي واحد ولا نورم ديال اي هي واحد. دونك واحد في واحد سي ان. علاش كنقول هاد الهضره؟ عندي هنا اي فوا اي دونك غتساوي واحد وغيبقى عندي اش ك سير اش 4 بي ايبسيلون 0
K sur 4P Y0 دي لي R سير H سير R كاري فقط نشرط هذا فهذا وهاد إف إي غتعطيني واحد بينما هاد دي لي اللي كاينة هنا غنعطيوها زيرو تو سامبلومون علاش هادي سي زيرو بوركوا باسكو لو فيكتور إي اشنو هو est un vecteur unitaire constant. C'est un vecteur unitaire H constant. بمعنى إي هي متجهة واحدية ثابتة من الشيء الذي يعني أن دي لي إي غتساوي لنا زيرو. إذا لا سيركيلاسيون إليمونتير كتساوي هادي غتساوي لنا في الحقيقة موان لا ديريفي ديال 1 سير 4 بي إبسيلون 0 K سير R بليس H بليس لا كونستونت وغادي نشرح دونك يمكن لكم تيليشارجيو الفيديو ولا ديرو بوز دونك هنا بالتوضيح اش قلنا هنا قلنا هاد ديبلاسمون إليمونتير اللي سميتها دي لي سي غتساوي لنا مولا ديريفي ديال 1 سير 4 بي إبسيلون 0 K سير R بليس لا كونستونت وباش يبان لكم مزيان غنجيب انا هاد الكلام وكتبناه انا بالتاكيد نورمالمون هاد K سير 4 بي إبسيلون 0 اللي كونستونت لان افترضنا ان لا شارج هنا كاين اللي كونستونت وهذا كلشي كونستونت مفهوم إبسيلون 0 لا بيرميتيفيتي دي فيد كونستونت دونك هنايا لا ديريفي ديال 1 سير R الا افترضنا ان R هو اللي كيفاري اشنا هي موان 1 سير R كاري ولا اعتبار ان R هو الفاريابل غتولي دي دو R دونك الا حطيتي هذه هنا غتلاحظ انك غادي تحصل على اش غتحصل على هذه افيك واحد لو سيني بليس داكشي علاش درنا موان دونك ليسونسيال هنايا انه دونك هاد العلاقه هي العلاقه ديال لو بوتونسيال الكتروستاتيك نقدروا نقولوا دونك لو شون الكتروستاتيك دونك لو شون الكتروستاتيك dérive d'un potentiel VM. La relation de la VM اللي لقينا دابا هي VM est égal H 1 sur 4 P epsilon 0 K sur R plus واحد لا كونستونت مفهوم هاد لا كونستونت هادي باش نلقاوها اللي لي اريتا دو ريفيرونس الثابته تتعلق باش تتعلق بالحاله المرجعيه الا خدينا si on prend VM est égal 0 الا خدينا V est égal 0 tout simplement quand R tend vers plus l'infini اش غيولي عندي هنا الا خدينا لو بوتونسيال الكتروستاتيك ايكال 0 كونت R tend vers plus l'infini الا كانت R tend vers plus l'infini غيولي هذا tend vers l'infini على اي حال ديك الساعه غيولي هذا quand R tend vers l'infini كون بليس ولا موان جو مون فو دونك هنا هاد كاع على R اش غتساوي ليا اون توتال il va tendre vers 0 كلها دونك هادشي كلشي غيساوي 0 وإلا خدينا هذا كيساوي 0 ملي هذا يطون فيه لانفيني غيكون عندي 0 إتيغال 0 بليس غيكون عندي 0 إتيغال 0 بليس لا كونستونت بمعنى أنه كيولي واضح أن لا كونستونت إتيغال 0 وبالتالي كنكونوا بينا بأن العلاقة ديال البوتونسيال إلكتروستاتيك في إم كنكونوا بينا بأن العلاقة ديال البوتونسيال إلكتروستاتيك في إم إتيغال 1 سير 4 بي إبسيلون 0 K سير R وتمشي لا كونستونت على افتراض ان هذا لو بوتونسيال الكتروستاتيك ايكال 0 كونت R طون فيغ لانفيني كنتمنى انه يكون واضح هاد العلاقه دابا هي العلاقه اللي غادي نتبناو ديال لو بوتونسيال الكتروستاتيك اذا في لو دوزيام كا غنشوفوا لو كا دو بليزيور شارج بونكتيال دو كا ماشي دين شارج ولكن دو بليزيور شارج بونكتيال اذا في هذه الحاله كنابليكيو لو برانسيب
de superposition كيقول لي الا كان عندي بليزيور شارج كي 1 كي 2 كي 3 كلهم كيعطيوني هنا يعني واحد لو شون الكتروستاتيك في لاصوم ديال هنا كنابليكيو بانه في ام كتساوي لاصوم ديال اي ديال 1 سير 4 بي ايبسيلون 0 كاي كاي يعني كواحد كجوج تو سامبلومون على اش على ار اي دائما بليس لا كونستونت وإلا افترضنا بان هذاك راه كيساوي زيرو هنا يعني لا سوم ديال لي زي كنابليكيو لا غولاسيون ديال لا سيبربوزيسيون بمعنى كنجيرو الجمع ديالهم الشيء الذي غيعطيك انه 1 سير 4 بي ايبسيلون 0 ك 1 على ار 1 بليس ك 2 على ار 2 حتى كتوصل لك ان على اش على ار ان غادي دير لا سوم تو سامبلومون. في حالة لا ريبارتيسيون دو شارج في حالة لا ريبارتيسيون دو شارج كونتيني يعني تو سامبلومون ديك الساعة هادكا كتبدل في حالة لا ريبارتيسيون دو شارج كونتيني راه تو سامبلومون كاينة لا ريبارتيسيون لينيير اللي فيها ديكا كتساوياش لامدا فوا دي ال لا ريبارتيسيون سيرفاسيك اللي هي ديكا كتساوي سيغما فوا دي اس ولا ريبارتيسيون فوليميك اللي هي رو فوا دي طو اولا دي تي على اي حال هادو فبالتالي غيكون عندي في ام الا كنا في الحاله الاولى غنديرو انتيغرال كيرفيليني انتيغرال هنا كيرفيليني ديال 1 سير 4 بي ايبسيلون 0 لامدا دي ال سير اش سير ار كاري لامدا دي ال سير اش دونك سير ار وإلا كان عندي لا ريبارتيسيون سيرفاسيك غتولي في ام لانتيغرال دوبل سولون واحد لا سيرفاس 1 سير 4 بي ايبسيلون 0 سيغما دي اس سير ار وفي حالة لا ريبارتيسيون فوليميك فغيكون لو بوتونسييل الكتروستاتيك في ام غيكون عندي لانتيغرال تريبل ديال 1 سير 4 بي ايبسيلون 0 رو فوا دي طو على اش على ار دونك هذه في حالة ريبارتيسيون دو شارج لينيير هذه في حالة ريبارتيسيون دو شارج سيرفاسيك وهذه في حالة ريبارتيسيون دو شارج فوليميك. إذا غادي نمسح السبورة غنكتب واحد لو بتيت ايدي دابليكاسيون ونكمل. دونك كتبت هذا لو بتيت اكزرسيس عندي هذا واحد لو ديسك ياك فيه واحد لا ريبارتيسيون لو ديسك يعني لي بلا يعني لا سيرفاس مفهوم فيه واحد لا ريبارتيسيون سيرفاسيك دو شارج يعني لي شارج وهاد لا ريبارتيسيون المفروض انها كونتيني يعني مستمره يعني في هذا لو ديسك كاينين دي شارج بارتو دونك وبغينا نشوفوا لو بوتونسييل اللي غادي يكون عندي في لو بوين ام نورمالمون باش نفهموا خدينا واحد ليليمون دو سيرفاس يعني واحد المساحه واحد جزء صغير من المساحه ديال لو ديسك وباش نحددوا هذا الجزء خصنا نعرفوا غو هذا غو هذا كيمشي من زيرو لان لو ديسك كما كتشوفوا هنا ان ديسك دو غايون ار اذا غو كيمشي من زيرو الى كنت هنا حتى الا وصلت للفان غتكون لو غايون ديال لو ديسك اللي هو نورمالمون ار هذا راه ديسك يعني واخا كيبان لكم الشكل ديالي مفلطح ولكن هذا سيكتان ديسك دونك هنا راه كاين ار وهنا كاين ار وبارتو كاين ار فون على اي حال هنا من زيرو حتى لاش حتى الار وهذا في الى دابا هنا عندي دي دو في يعني بتيت فارياسيون ولكن الى تبعت الديسك كلشي في كتفاريي من زيرو حتى الدوره كامله اللي هي تساوي دو بي دونك غادي اختاريت لو بوين ام كاينه في لاكس ديال لو ديسك اذا غادي نقولوا سوا شنو غنقولوا باردون سوا ام un point de l'axe du disque soit M un point de l'axe du disque باش معرفة M معرفة بالأفصول ديالها d'abscisse X
normalement le potentiel électrostatique créé par un élément, juste créé par un élément de surface ds, هذاك l'élément de surface سميتو ds ياك كري هو اللي كيخلق لينا كري اون ام في النقطه ام لو بوتونسييل électrostatique élémentaire D ديال VM اللي هو نورمالمون واش غيساوي 1 سير 4 بي إبسيلون 0 K سير R وحنا افترضنا بأن ديك لا كونستونت كتساوي زي 0 دونك إلا كنهضر أنا على هاد K فهي نورمالمون غتساوي اش 1 سير 4 بي إبسيلون 0 سيغما فوا دي اس على اش على ار مفهوم اذا في لي كوردوني بولير يعني كاينين الفيديوهات اللي كيشرحوا لي كوردوني بولير في لي كوردوني بولير هاد دي اس هادي في لي كوردوني بولير هاد دي اس هادي اش كيساوي غو فوا دي غو دي في كنهضر على لي كوردوني بولير اللي هما غو في دونك دي اس كتساوي غو فوا دي غو دي في وهاد ار هادي الا افترضنا بان هاد لو تريونغل هذا راه ريكتونغل ياك كاينه هنا اكس وكاينه هنا اش وكاينه هنا غو اذا على حسب خاصيه فيثاغورس راه ار غتساوي غاسين دو اكس كاري بليس غو كاري مفهوم على اعتبار ان هذا سي ان تريونغل ريكتونغل يعني خاصيه فيثاغورس مفهوم اذا دابا حنا الا بغينا نحصلوا على في ام خصنا نديروا واحد لانتيغرال دوبل واحد لانتيغرال سولون في وواحد لانتيغرال سولون غو ملي غادي نديروا لانتيغراسيون الاولى غنديروها سولون في وفي كتفاريي من 0 حتى ل 2 بي دونك غادي يكون باقي عندي دي في ام يعني دابا الا بغيت ندير في ام خص يكون عندي انتيغرال دوبل دابا دي في ام ياك كتساوي لانتيغراسيون الا غادي ندير لانتيغراسيون ديال هاد العلاقه باش نوضح لكم دابا هنا 1 سير 4 بي إبسيلون 0 هاد في كونستونت نجيبها هنا هاد دي اس شنو هي غو فوا اش فوا دي غو فوا دي في وهاد ار قلنا غاسين دو اكس كاري بليس اش بليس غو كاري مزيان الا غندير لا فارياسيون سولون في غنفترض ان هادشي كامل اللي كتشوف هنا اللي كونستون مفهوم اذا غادي يقدر يخرج من الانتيغرال مفهوم غادي يقدر يخرج من الانتيغرال غيكون عندي غو عفوا سيغما على 4 بي إبسيلون 0 غو دي غو ياك على غاسين دو اكس كاري بليس غو كاري و بالنسبه لدي في فهي لانتيغراسيون ديالها هي كتفاريي من 0 حتى ل 2 بي الى درت لا ديسكريبسيون دو تو لي ديسك اذا بالتاكيد لا بريميتيف ديال هذه هي في وبالتالي في الصوره ديالها ب 2 بي هي 2 بي موان 0 اذا هاد لانتيغرال هاد التحريره هذه غتعطيني ماذا؟ غتعطيني 2 بي هاد 2 بي غتختزل مع 4 بي هنا غتبقى هنا 2 إبسيلون 0 غتبقى عندك هنا سيدي قلنا لانتيغراسيون هاد لانتيغراسيون هذا اش يعطيك نورمالمون لا بريميتيف ديال دو في هي اش؟ هي في وعندك هنا 2 بي وعندك هنا 0 اذا فهي 2 بي موان 0 الصوره ديال في هنا 2 بي موان 0 دونك هادشي يعطينا 2 بي هاد 2 بي هادي غتختزل مع 4 بي هنا شي يبقى لك هنا جوج دونك غتساوي ليا سيغما سيغ 2 إبسيلون 0 غو فوا دي غو على غاسين دو اكس كاري بليس غو كاري مزيان هذا دابا غير دي في ام الا بغينا نلقاو في ام خصنا نعاودو نديرو لانتيغراسيون ديال هادي سولون غو كي فاري دو 0 جيسكا ار دونك اسيدي التمرينه عندكم ياك دابا اخيرا يمكن لي نكتب في ام لان درت لا دوزيام هي لا دوزيام انتيغرال
l'intégration من 0 حتى ل R ديال سيغما سير 2 زيبسيلون 0 غو ياك غاسين دو اكس كاري بليس اش غو كاري، وغادي نخرج ديرو هنا باش تبان لكم مزيان. اش غادي ندير اولادي؟ غنخرجوا هذا لي كونستون سيغما سير 2 زيبسيلون، كان عليا نخرجوا من الاول باش نربح سطر 0 ار، هنا غو علاش غاسين دو اكس كاري بليس اش غو كاري ديرو. نكونوا واضحين، الا بغينا نحددوا لا بريميتيف ديال هادي حنا على اعتبار ان هاد اكس هذا اللي كونستون، لان لو بوين ام اللي كونستون، لو بوين او اللي كونستون، ياك لو سونتر ديال لو ديسك اكس اللي كونستون، هاد اكس هذا اللي كونستون، يعني ملي غندير انا لا ديريفي ديال هادشي كاين داخل الجذر اش غيعطيني هنا؟ غيعطيني دو غو نورمالمون، مفهوم؟ وهاد دو غتمشي بواحد اخرى هنايا، يعني تو سامبلومون انا باش نبين لكم لا بريميتيف هادي راه سيغما سيغ 2 زيبسيلون 0 ياك 0 حتى ل ار، الا درتنا اكس كاري بليس غو كاري بريم علاش؟ على غاسين دو اكس كاري بليس غو كاري دي غو، هادي نورمالمون اش تعطيني؟ تعطيني تو سامبلومون يتناني غو، تعطيني يتناني غو، يعني ديك جوج اللي كاين هنا يقدر نحيدها بالتو سامبلومون جوج اللي هنا نحيدها بجوج اللي كاين هنا، مفهوم؟ وانتم كتعرفوا من تحضيري بان لا بريميتيف ديال اف بريم دو غاسين دو اف راه هي غاسين دو اف، مفهوم؟ شكون هي اف دابا؟ هي هادي، مفهوم؟ اذا هنايا هادي غتعطيني سيغما سيغ 2 زيبسيلون 0، لا بريميتيف غتكون غاسين دو اكس كاري بليس اش غو كاري، وهاد غو كيما قلنا il varie دو 0 جيسكا ار، مفهوم؟ ثم غادي نحسبوا صورة ار ناقص صورة 0 غتعطيني سيغما سيغ 2 زيبسيلون 0، الصورة ديال ار هنايا بلاص اكس غاسين دو اكس كاري بليس اش ار كاري موان بلاص هذا موان غاسين دو اكس كاري، دونك هي تو سامبلومون هي سيغما سيغ 2 زيبسيلون 0 ياك غاسين دو اكس كاري بليس غو كاري، وعلى حساب هاد اكس سوا ستيلو بوزيتيف ولا نيجاتيف بليس او موان اكس. اذا كنتمنى ان نكون افدناكم، تابعونا في الفيديو رقم 11. صوت باك فاسي تحييكم ووفقكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.